أخطر جزيرة موجودة على الأرض، جزيرة الأفاعي أو إيلا دي كومادا جراندي. ما ينفعش تدخل المكان ده بدون تصريح، ولو فكرت إن أنت تزوغ من الحراسة وتخشها هتدفع غرامة كبيرة، ده لو أصلا فضلت عايش وجلدك ما دبش. اتقل آخر الفيديو. جزيرة الأفاعي موجودة على بعد 33 كيلومتر من ساحل البرازيل، مساحتها 430 كيلومتر مربع، فيها من 2000 ل 4000 تعبان، حرفيا بمعدل تعبان كل 6 متر، ولو منطقة فيها الكثافة بتاعت التعابين عالية هتلاقي تعبان كل متر. التعابين بقى دي فيها حاجات غريبة جدا. أولا معزول عن العالم منذ آلاف السنين. الأسطورة بتقول إن زمان كان في مجموعة من القراصنة معاهم كنز كبير وضخم، وكانوا خايفين ان لو فضل الكنز ده على السفينة تيجي سفينة قراصنة اقوى منهم تاخد الكنز، فقعدوا يفكروا فين نخبي الكنز ده لحد ما وقع عينيهم على الجزيرة بتاعتنا. وبالفعل راحوا الجزيرة وقعدوا يحفروا ودفنوا الكنز. بس احنا دفنا الكنز بس مين اللي هيحرسه؟ فكان معاهم تعابين. أطلقوا التعابين دي في الجزيرة من باب إن هي تحمي الكنز ومشيوا. التعابين دي فضلت تاكل وتكبر وأعدادها تزيد لحد ما احتلت الجزيرة. وياما قصص ناس من صائدي الكنوز دخلوا الجزيرة دي واختفوا. علميا بقى إيه موضوع الجزيرة ده؟ زمان قوي كانت الجزيرة دي والبرازيل متصلين ببعض، بس من 11,000 سنة، وفي نهاية العصر الجليدي ومع ارتفاع درجة الحرارة ابتدأ الجليد انه يدوب. الجليد داب يعني حصل ارتفاع في مستوى سطح البحر. لما البحر علي غطى الممر اللي ما بين الجزيرة والبرازيل وعزل مجموعة من التعابين كانت عايشة على الجزيرة. وأحلى حاجة بقى حصلت للتعابين اللي اتعزقت على الجزيرة إن ما اتعزلش معاهم حيوان بياكلهم، يعني لا صقر ولا نسر ولا حتى راكون. فالتعابين كانت قاعده مستقنيصه بتاكل وتكبر واعدادها تزيد لحد زي ما بقول لك ما حطوا ايديهم على الجزيره. هتقولي طب ثانيه واحده، انت بتقولي ما فيش حيوانات تانية اتعزلت معاهم على الجزيره، طب هم بياكلوا منين؟ هقول لك ان التعابين دي بتعتمد من 80 ل 90% على الطيور المهاجره اللي بتقف في الجزيره عشان تريح. خلي بالك الجزيره دي محميه بقانون برازيلي صارم جدا، ممنوع حد يدخل من العامه، ولو زوغت زي ما بقول لك بتدخل السجن وبتدفع غرامه كبيره. حتى الباحثين اللي بيدرسوا التعابين وبيدرسوا الجزيره لازم ليهم تصاريح تطلع من المعهد البرازيلي للبيئه والمواد الطبيعيه المتجدده، والامن بيتاكد ان الباحثين اللي داخلين الجزيره دي لابسين بدل واقيه تخينه، جوانتيات، وجزم خاصه مقاومه للعض، وبيتعمل لهم فحص طبي دقيق جدا قبل ما يخشوا الجزيره. طبعا ده مش عشان سواد عيونهم ولا عشان هم خايفين عليهم، ده حمايه للتعابين. اصلا زي ما قلت لك التعابين دي بقى لها آلاف السنين معزوله عن العالم، فاي عدوى بسيطه او مرض جلدي يتنقل للتعابين دي من اي بشري جربان داخل الجزيره ممكن يقضي على مجاميع كبيره من التعابين. ده لان عزله التعابين خلت ما عندهاش مناعه للامراض اللي عندنا دلوقتي. بص هو انا عماله اقول لك تعابين تعابين تعابين، بس هو بصراحه يعني هو تعبان واحد بس. النوع الوحيد اللي موجود ومسيطر على الجزيره هو الافعى الذهبيه، اخطر سم على كوكب الارض. لسه لحد دلوقتي ما لقوش ليه اي مضاد للسموم، ولو حصل وعض بني ادم الجلد اللي مكان العضه بيدوب وبيحصل له تخثر في الدم، وبنسبه 100% ما بيتلحقش. وخلي بالك التعابين دي قروبه جدا، مش بس سمها خطر، دي بتقدر تطلع شجر بسرعه رهيبه وتتحرك بهدوء من غير ما اي حاجه تحس بيها، وتنط تصطاد العصافير، وبمجرد ما تعض العصفوره بيحصل لها تخثر في الدم والانسجه بتاعت العصفوره بتدوب. بس بص خلي بالك انت لو حبيت ان انت تروح الجزيره كده كده التعابين مش هتعمل لك حاجه. التعابين اللي على الجزيره مش عدوانيه ضد البشر، هي اصلا ما تعرفش ان في نوع اسمه بشر عايش معاها على الكوكب، هي مش شايفه غير الجزيره دي، ما بتشوفش بشر غير كل فين وفين. فانت بالنسبه لها مش فريسه وبالنسبه لها مش مفترس، لكن لو عملت اي حركه فجائيه جنبها بتعتبر ده تهديد وبتهاجمك. هتقول لي ايه يا روان، هي الحلقه هتخلص من غير ما نقول تغير المناخ؟ هقول لك لا طبعا، ودي تيجي تعالى. الجزيره بتاعتنا والتعابين اللي عليها والعصافير اللي بتجيلها اللي هي اكل التعابين كلهم بيتهددوا بسبب تغير المناخ. مش احنا عندنا تغير المناخ بيعمل ارتفاع في درجه الحراره، درجه الحراره لما تزيد الجليد بيدوب، الجليد لما بيدوب بيحصل ارتفاع في مستوى سطح البحر، وده بيهدد بغرق الجزيره وزياده ملوحه التربه اللي موجوده على السواحل، وبالتالي بيأثر على الشجر الموجود على الجزيره اللي اصلا التعابين بتبات عليه. ومع زياده درجه الحراره بيحصل جفاف للمياه العذبه اللي بتشربها التعابين. كل كومن هو كمان بيأثر على الطيور اللي بتيجي للجزيره. تغير المناخ بيعطل مواعيد ومسارات هجره الطيور حوالين العالم، فمع الوقت الطيور اللي بتوصل الجزيره هتبقى عددها اقل في اقل،
وده هيدخل التعابين في مجاعة، ولو الجوع قرص أكتر على التعابين يبتدي يحصل صراعات داخلية وياكلوا بعض. ده غير طبعا العواصف والأعاصير والأمطار الغزيرة بتقضي على التعابين على الشجر وبتغرق الجزيرة. هتقولي طب معلش يعني ما بالسلامة، التعابين سامة عايشة لوحدها ما تستفدش منها، ما تمشي. هقولك لا معلش حاسب، التعابين دي مهمة جدا للأبحاث العلمية والدوائية. العلماء بتجمع السم من التعابين الذهبية أو التعابين اللي هي ذات الراس الذهبية، وبتحاول تصنع منه مضاد للسموم، لأن كل مضادات السموم اللي عندنا ما بتشتغلش على سم التعبان ده غير ان اصلا اساسا السم بتاعها بيستخدم في تطوير علاجات القلب والادويه اللي بتعمل سيوله وبتمنع التجلطات. حتى ادويه السرطان بيخش فيها سم هذا التعبان. وسيبك انت من المجال الطبي، الجزيره دي تعتبر كنز، متحف حي للكائنات اللي قدرت ان هي تتكيف مع مرور الافات السنين مع تغيرات المناخ. بقول لك ايه، سيبك انت، يلا تخيل كده نفسك ماشي في الشارع فجأة اتخطفت، الناس اللي خطفتك حطيتك في طيارة وطلعوا بيك على الجزيرة وراحوا رامينك عليها، وانت صاحي كده بتحاول تفتح تشوف انت بقيت فين، لقيت حواليك 100 تعبان من الأفعى الذهبية، هتعمل ايه؟